دعائے صباح کتاب نہج الدعوات میں مرقوم ہے کہ جو شخص صبح کے وقت اس دعا کو پڑھے گا تو پروردگار عالم اپنے فرشتوں کو مقرر فرمائے گا کہ اس کی حفاظت کریں۔ چنانچہ اس دعا کا پڑھنے والا خدا کی امان میں رہے گا اور دنیا بھر میں کوئی اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم یا من دلع لسان الصباح بنطق تبلجہ وسرہ قطع اللیل المظلم بغیاہب تلجلجہ واتقنا صنع الفلک الدوار فی مقادیر تبرجہ وشعشع ضیاء الشمس بنور تعججہ یا من دل علی ذاتہ بذات وتنزہ عن مجانست مخلوقات وجل عن ملاءمت کیفیات یا من قرب من خطرات الظنون وبعد عن لحظات العیون وعلم بما كان قبل ان يكون یا من ارقدنی فی مہاد امنہ وامانہ وأيقظني إلى ما منحني به من مننه وإحسانه وكف أكف السوء عني بيده وسلطانه صل اللهم على الدليل إليك في الليل الأليل والماسك من أسبابك بحبل الشرف الأطول والناسع الحسب في ذروة الكاهل العابل والثابت القدم على زحاليفها في الزمن الأول وعلى آله الأخيار المصطفين الأبرار وافتح اللهم لنا مساريع الصباح بمفاتيح الرحمة والفلاح وألبسني اللهم من أفضل خلع الهدايا والصلاح وأغرس اللهم بعظمتك في شرب جناني ينابيع الخشوع وأجري اللهم لهيبتك من أماقي زفرات الدموع وأدب اللهم نزق الخرق مني بأزمة القنوع إلهي إن لم تبدعني الرحمة منك بحسن التوفيق فمن السالك بي إليك في واضح الطريق وإن أسلمتني عناتك لقائد الأمل والمنى فمن المقيل عثراتي منك بوات الهوى وإن خذلني نصرك عند محاربة النفس والشيطان فقد وكلني خذلانك إلى حيث النسب والحرمان إلهي أتراني ما آتيتك إلا من حيث الأعمال أم ألقت بأطراف حبالك إلا حين باعدتني ذنوبي عن دار الوصال فبئس المطية التي امتتت نفسي من هواها فواها لها لما سولت لها ظنونها ومناها وتبا لها لجرآتها على سيدها ومولاها إلهي قرأت باب رحمتك بيدي رجائي وحربت إليك لاجئا من فرط أهوائي وألقت بأطراف حبالك أنامل ولائي فاصفح اللهم عما كنت أجرمته من زللي وخطائي وأقلني من سرعة ردائي فإنك سيدي ومولاي ومعتمدي ورجائي وأنت غاية مطلوبي ومنايا في منقلبي ومثواي إلهي كيف تطرد مسكينا التجأ إليك من الذنوب هاربا أم كيف تخيب مسترشدا قصد إلى جنابك ساعيا أم كيف ترد ظمآنا ورد إلى حيازك شاربا كلا وحيازك مترعة في زنك المحول
وبابك مفتوح للطلب والفضول، وأنت غاية المسؤول ونهاية المأمول. إلهي هذه أزمة نفسي عقلتها بإقال مشيتك، وهذه أعباء ذنوبي درعتها بعفوك ورحمتك، وهذه أهوائي المزلة وكلتها إلى جناب لطفك ورأفتك، فاجعل اللهم صباحي هذا نازلا علي بضياء الهدى وبالسلامة في الدين والدنيا، ومسائي جنة من كيد العدا ووقاية من مرديات الهوى. إنك قادر على ما تشاء، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. لا إله إلا أنت سبحانك اللهم وبحمدك، من ذا يعرف قدرك فلا يخافك، ومن ذا يعلم ما أنت فلا يهابك. ألفت بقدرتك الفرق وفلقت بلطفك الفلق، وأنرت بكرمك دياج الغسق، وأنهرت المياه من السم السياخيد عذبا وأجاجا، وأنزلت من المعصرات ماء ثجاجا، وجعلت الشمس والقمر للبرية سراجا وحاجا، من غير أن تمارس فيما ابتدأت به لغوبا ولا علاجا. فيا من توحد بالعز والبقاء وقهر عباده بالموت والفنا، صل على محمد وآله الأتقياء، واسمع ندائي واستجب دعائي، وحقق بفضلك أملي ورجائي. يا خير من دعي لكشف الزر والمأمول لكل عسر ويسر، بك أنزلت حاجتي فلا تردني من سن مواهبك خائبا. يا كريم يا كريم يا كريم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآلہ اجمعین۔ پھر سجدے میں جائیں اور اس دعا کے فقرے کو اپنی زبان سے ادا کریں۔ الہی قلبی محجوب ونفسی معیوب وعقلی مغلوب وہوائی غالب وطاعتی قلیل ومعصیتی کثیر ولسانی مقر بالذنوب، فکیف حیلتی یا ستار العیوب ویا علام الغیوب ویا کاشف الکروب، اغفر ذنوبی کلہا بحرمت محمد وآل محمد، یا غفار یا غفار یا غفار، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہم